سلام البنات، المحل تاعنا تاع الهضاب شتو وين يسلكوا الماء الجزائرية للمياه تاع الهضاب. احنا المحل تاعنا راهو توالها، اقطعوا الطريق voilà هكذاك، اقطعوا الطريق وتروحوا رايحين للباطيمات تاع الهضاب، وهنا كاين الفروج تاع الهضاب، كملوا امشيو عليه. كاين البوس 105 و 3 راهم يحبسوا توال وين يسلكوا الماء تاع الهضاب قد قد تحضروا ثم كملوا امشيو طول طول، اقطعوا الطريق en face لينا supérette شيخ النواري والقهوة عمر، حنا رانا en face ليهم قد قد رايحين للباطيمات هذو تاع الهضاب. وكاين بيس 2 و 104 ثاني راهم يوصلوا، هذو الكل تقدروا تجيو فيهم. ومرحبا بكم البنات، وان شاء الله كش ما تحتاجوا رانا هنا في الخدمة. وهذا هو المحل تاعنا تاع الهضاب، وان شاء الله كل يوم راهم التخفيضات بلا حبسه هذا الصيف معاكم في التخفيضات في محل الهضاب. ها هو راه المحل تاعنا وبدا يبان على برا، وهكذا جاي على برا. مرحبا بكم اينما كنتم.